اذا نتاسف متابعينا ومتابعاتنا الكرام عما رايتموه. الله يحفظك. وواحد الرسالة للمواطنين هذوك اللي باعوا اصوات ديالهم، واش تلاقاو مع الحولي ديال هذا؟ واخا، هي هذه هضره. اذا مؤسفة هذه الصورة ونعتذر عن النقل ديالنا. هاد، تفضل تفضل تفضل. سي طه، كمواطن مغربي مهاجر سابق كنتاسف، كصحفي صراحة اتاسف على الحال اللي وصلنا ليه في هذا الوطن، لا سيما انا كنشوفوا صاحب الجلاله كيتحارب وكيتقاتل على هذه البلاد، ولكن للاسف كنشوفوا ان هناك من يخرب، هناك من يبني وهناك من يخرب، واول من يخرب هو المواطن وتمحمل المسؤوليه، لان اثناء الانتخابات التشريعية والبرلمانيه شفنا الناس كتبيع الاصوات ديالها ب 100 درهم و200 درهم. غير بغيت نقول لهم كي درتوا مع الحولي ديال هذا العام. شكرا. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد.